بطقس بارد نسبيا مسحوب بصقيع محلي خلال الصباح والليل، بكل من مرتفعات الأطلس والريف مع بعض القطرات المطرية بمرتفعات الأطلس المتوسط وشمال مرتفعات الأطلس الكبير والهضبة العليا الشرقية. كما يرتقب نزول تساقطات ثلجية فوق قمم مرتفعات الأطلسين المتوسط والكبير، إلى جانب تكون كتل ضبابية بالسهول الشمالية والوسطى وشمال الأقاليم الجنوبية والمنطقة الشرقية. وستهب الرياح قوية نوعا ما بكل من السواحل الجنوبية وجنوب المنطقة الشرقية، مع تناثر بعض الحبات من الغبار بالجنوب الشرقي للمملكة. أما درجات الحرارة العليا فستشهد بعض الارتفاع بوجه عام في مجموع أرجاء المملكة، وسيكون البحر هادئا إلى قليل الهيجان بالواجهة المتوسطية، وقليل الهيجان إلى هادئ بالبوغاز، وقليل الهيجان إلى هائل شمال المهدية وجنوب طنطان، وهائجا إلى قوي الهيجان بباقي السواحل.